الشعر لا كان كيتجرى ويلي. انا ما فهمتش المعنى بصح، فوقاش غيولي عندي تا انا الشعر كيتجر؟ انا مطفط. بغيت لك عين عليه مومن، بغيت لك العاذر. شنو تفرج ليا مع راسك، الله يتجاهلوا بالله. القى والله. غادي في الخسران حمادي. السلام عليكم الخوت، نتمنى هذا الفيديو يعجبكم كاملين، وما تنسوناش بواحد اللايك وواحد التعليق وبالاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وما تنسوناش، راه ما فيها والو الا بركتوا على ديك لايك، فهمتيني، باش يطلع الفيديو ونكملوا الفيديو. سهران هادي سيمانة مخيط ليالي، كندور طافي المكانة وعايش. ممكن أخيط. يلا لا لا. نقص علينا داك يلا. الغرف. كملوا مع الاخوان. ترى بنادم فلفل، والله تا بنادم فلفل. والله تا خديرة هو اللي باغي نتقول البلاد، البلاد راه فيها ما يدار. الزلط والتفرعين كلام فارغ. خاصك تعرفي باللي قهويات الراجل مشاو ما فيها، تخلقش والله باش تا مشاو فيها. نحبوه. الراجل ما تخلقش الفلينزا باش نربيو عليه الكبده. الراجل ما المرضية. تخلقش باش نضحيو معاه. الراجل من البداية ما تخلقش باش نتبعوه ونبكيو عليه ونطيحوا عليه الخنونه. لا، الراجل تخلق غير باش اسمع كي يصرف ولات عليك، تتهضر هاد خيط. باش ينفق، باش يتبعك، باش يقلب عليك كيما هو دابا انت خلاك باش يقلب على واحدة اخرى. ما تندويش على الحالة ديالك. شوفي هبه، صوريني براسك عند الساعة وعيطي لي، فهمتي؟ سكيره. صوريني. لا ما تتصوركش. الجو. والله تفهم. اسمع اسمع مزيان، اسمع مزيان. اييه، واش بان لكم الدراري؟ اش بان لكم في القهويات هادي؟ خليو لينا تعليق، ما تنساوش.